في البدايه امبارح كان الاسواق العالميه كان في قرار من البنك المركزي الامريكي كان بيحتوي على تلميحات ان رفع الفائده هيكون فعليا في ديسمبر. مفيش حاجه اقرب من كده، يعني اخر ديسمبر ممكن الفائده ترفع. عشان كده الذهب نزل شويه، الدولار طلع، الاسواق فيها نوع من الاستابيليتي، لسه شايفين التاريخ مش قريب. فالاسواق الاوروبيه ردت حوالي 1.5 او اقل من كده شويه. نفس الفكره في الاسواق الامريكيه، اليابان فاتحه على هدوء. الميزه كمان ان البيان طلع بعض الرؤيه الداخليه للاقتصاد الامريكي نفسه، اتكلموا على ثقه كبيره في الاقتصاد الامريكي وفي معدلات التشغيل والكلام ده كله، انعكس على اسعار البترول رغم البيانات اللي طلعت قبل كده قلناها امبارح عن التخمه في المعروض. رغم البيانات اللي اتوفرت دي البترول قدر يتماسك وقدر يرد كويس جدا. البرنت طلع $3 طلع تاني قرب 49، وكمان النايمكس رد من 42 وشويه لحد قرب 45. ده ارقام كويسه ممكن توحي ببعض الهدوء في الاسواق العربيه. امبارح كنا مرتبطين شكليا امبارح واول بشكل كبير قوي بالسوق السعودي. السوق السعودي نزل اول امبارح 3%، اول ما ابتدى ايدهم تقدر هناك وينزل 2% ابتدى الخطف عندنا. امبارح نزلوا 1%، خدنا معاهم شويه نزول. اول ما بداوا يردوا وبداوا يخلصوا كل النزله على اخر جلستهم خلوها كده سايد واي مال للصعود لحد ما خلصوا 1% اللي نازلينه. الدنيا عندنا برضه حصل فيها نوع من التحسن. في مصر تم اعلان نتائج الانتخابات، المرحله الاولى خلصت، باقي مرحله واحده بتبقى فيه مؤسسه تشريعيه موجوده في الدوله ايا كانت تتفق او تختلف مع مكوناتها، لكن هيبقى في ركن رئيسي. احنا دلوقتي مش عندنا هيبقى موجود. الشكل العام للدوله هيبقى اكتمل، خريطه الطريق اللي هيبقى اكتمل. ننتظر انها تكون فرصه جيده وبدايه لمراجعه بعض القوانين اللي تفيدنا في المجال بتاعنا، على راسها قانون الاستثمار. النهارده البنك المركزي المصري بيجتمع عشان يناقش قرار سعر الفائده في السوق المصري بتاعه. غالب ان هو القرار هيتم تثبيت سعر الفائده، مش هيحصل عندنا اي تعديل. عندهم لما يحصل تعديل في الغالب هيحصل، يعني لما يحصل تعديل على فائده الدولار احنا هنبتدي نعدل على الفائده عندنا. طارق عامر امبارح كان في اجتماع مع رؤساء البنوك واتحاد الصناعات بيتعهد تسهيل اجراءات البنكيه للصناعه. ده كلام جيد. رؤوف غبور بيشتكي بيقول المصانع واقفه تقريبا من سبتمبر، مفيش دولار بالنسبه لي فبالتالي مفيش شغل. هو اتكلم من منطق رجل الاعمال، بيقول عادي جدا انك لو تسيب سعر الدولار لحد 10 جنيه ده سعر مناسب ومقبول وينفع نشتغل بيه. الدولار في السوق السوداء ب 8.62 وفق جورنال البورصه. سيمنز بتؤكد تشغيل اول وحده بقدرات 4800 ميجا وات في سبتمبر. دول الثلاث وحدات اللي وقعنا عليهم. مهم جدا الموضوع ده عشان توفير طاقه بديله للمصانع، المصانع اللي بتشتغل الواقعه دي يبقى في فرصه ان هي تدخل وتساهم في الانتاج وتحسن الجي بي بتاعنا وينعكس علينا كلنا. مدينه نصر الاخبار عليها كتير جدا. اتكلمنا على الاسهم المميزه في القطاع العقاري الفتره دي، قلنا ان مدينه نصر من اكثر الاسهم المميزه، الاداره عندها اتحسنت كتير. بموضوع العاصمه الاداريه هي تمتلك اراضي هناك. نفس الفكره مع مصر الجديده، موضوع العاصمه الاداريه اللي هيعلن عن خطوات في اول الاسبوع الجاي ممكن يدعم الموضوع شويه بالنسبه لمصر الجديده. عندنا هوام هيلز عندها تشغيل ممتاز. اعتقد ان القطاع العقاري كله فيه فرص جيده، يستحق ان هو يكون في اسعار احسن من احنا فيها، لكن حسن السوق كله ولا حسن البضاعه هو اللي بيحكم الحاجات دي كلها. مدينه نصر تقول بنتفاوض مع شركات خليجيه ومصريه للاشتراك في تطوير الجزء الاداري بالكيلو 45، ونخطط لاطلاق مرحله ثانيه من كومباوند بالاميره، وتخاطب الحكومه للحصول على اراضي جديده في الصعيد. عندهم افكار جديده جدا بداوا يعملوها. اعتقد ان هي من افضل الشركات العقاريه اللي في الفاليو بتاعها لسه قدام مسافه كبيره عشان تقربها. الرقابه الماليه بتحسم عرض الاستحواذ على بلتون يوم الاثنين الجاي. النهارده هيتم ادراج اسهم الزياده بتاعت بلتون. بعد ما ادراج اسهم الزياده بلتون هتبعت بيان للبورصه بهيكل المساهمين على الوضع الحالي. البورصه تاخد خطواتها ويشوفوا اعلان الصفقه هيكون ازاي. الخطوات السريعه جدا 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 اللي بتحصل في صفقه بلتون بيقول ان الفتره ممكن تبقى قليله، يعني ممكن نلاقي الموافقه 2 نلاقي او بي ار 3.
فالدنيا هتبقى ضيقه، وما اعتقدش كمان ان هيبقى له بي ار لمده شهر. اعتقد ان احنا كبرنا بنتكلم في 5 ايام ولا حاجه زي الكتابات بتاع البوست ميديا هتلاقيهم بيقول لك 5 ايام او حاجه زي كده. ما اعتقدش، مش شايف ان في الاطار السريع ده كده هيدي فرصه لمده شهر. طبعا تنفيذ الصفقه جاي بقطاع الخدمات الماليه ممكن تحقق استفاده نفسيه لراسكم اتصالات، ممكن قطاع الخدمات الماليه حتى الشركات اللي مش مرتبطه بالموضوع قوي ومش شبههم قوي تستفيد بشكل جيد. انا ابرز مثالين بالنسبه لي هيرمس و برايم، الاثنين عندهم بوتنشال المفروض على اساس الصفقه دي يبقى فيهم حركه جيده. مصر للزيت والصابون ده اخر خبر معانا. مصر للزيت والصابون بتطرح مزادا علنيا لبيع قطعه ارض بالدهليه يوم الاحد. السلام عليكم. الاتجاه العرضي طبعا هو سائد في السوق. عندنا دعم عند 7400 زي ما احنا متفقين. ال 7500 كان مستوى السوق كله كان باصص ليه. ان هو لو اتكسر احتمال السوق ينزل جامد، عشان كده احنا شفنا كسر ال 7500 امبارح. كان في بيع، في بانيك في السوق، في ناس بتبيع كتير جدا، في ناس اتصلت بينا كتير جدا عشان خاطر شايفين ال 7500 دي لو اتكسرت في مشكله هتحصل في السوق. عموما احنا عندنا دعم عند ال 7400، ال 7400 ده لو اتكسر يبقى ساعتها ندوس على السوق. من ناحيه ان احنا نبيع الاسهم اللي هي كسرت مستوى وقف انتصار، يعني برضه لازم ناخد بالنا من النقطه دي. احنا مش هنبيع على اساس ان السوق كسر ال 7400، احنا هنبيع على اساس ان السهم ذات نفسه اللي هو معانا المفروض ان هو كسر دعم او كسر الستوب لوس بتاعه. اوكي؟ هنفصل الاسهم عن السوق. دي نقطه. النقطة الثانية برضه الاي جي اكس 70 عنده مستوى دعم عند 93 393، فان شاء الله هو واقف عنده دلوقتي، فالمفروض ان هو يبتدي ان يدخل في المشتري يبتدي ان هو يطلع شوية. وبرضه الاي جي اكس 30 واقف عند تقريبا ال 7500 ال 7400 برضه واقف عند مستوى دعم، فالمفروض ان احنا نشوف فيه مشتري يخش ان شاء الله باذن الله يدعم شوية للسوق. تاني حاجة سهم جي بي اوتو. جي بي اوتو المفروض ان هو متوسط تداوله هو مليون. احنا بنلاحظ دلوقتي متوسط تداول جي بي اوتو كان يوم 27 كان 4 مليون، تداوله كان 4 مليون. تداوله امبارح كان 9 مليون 900، اعلى من متوسط التداول بكتير. اوكي؟ طبعا المفروض ان احنا نحاول ان احنا نشتري فيه في اي كوركشن او حاجه، يعني قرب 3 جنيه 3 5 كده في الرينج ده. والبيع ان شاء الله باذن الله ممكن نستنى 3 ونص. سوق اشتغل امبارح تكنيكال 100 100 يعني لو تلاحظ طلع ال 323 الاقفال كان 3 8 لما رمى 3 8 بس بعدين الرد كده 3 11 رجع تاني 3 8 ما خسرناش نهائي، بعدين راح راضي تاني 3 15 شغال فني صرف. فالسهم ماشي كويس جدا جدا جدا. ما خسرش كل يوم، ما بيكسرش سعر الاقفال. هو امبارح فضل محافظ على النقطه دي، وكان بينفذ في الحته، نزل ينفذ عند الحته دي عشان يحاول يطلع الاقفال بتاعه شويه. فده كانت حاجه صحيه جدا جدا، وانا شايف ان هو لسه في معدي ان شاء الله. ممكن رؤيتك في السوق. انا وقت برضه ما قلتش اذا كان متوقع في الجلسه النهارده. امبارح كان في بيع بقى كده النهارده شراء بقى ان شاء الله، النهارده شراء عشان واقفين عند الدعم. يعني شراء اول الجلسه ولا نص الجلسه ولا الجلسه ولا شراء؟ لا الجلسه شراء الدعم. انا بقول لك طالع السوق انت بقى وشغلتك في موضوع جي بي اوتو ده بالذات. مش كانش فاكر رجعت في موضوع انا كده على السوق نفسه. النهارده هتبدا مثلا السوق نفسه امبارح، السوق نفسه امبارح يبدا شراء ولا لا؟ عشان العرض يزيد. شراء وصفقات. كانت رؤيتنا امبارح كانت السوق كانت السعوديه نازله اول امبارح، والتصريحات اللي جت في الامارات والسعوديه بتحرير سعر البترول البنزين مشتقات البترول، يعني تحرير سعرها، وان هم عندهم المشتقات. وفي شركات العقارات عامه في السعوديه الحكومه حطت عينها على الاراضي اللي بتتسقى هناك، بيقول لك الاراضي البارده او الاراضي الطيبه تقريبا او البارده. فالحكومه حطت عينها، قالت اللي مش هتسحب منه الاراضي ديت. فده كان سبب ان جميع شركات العقارات
في السعوديه نزلت امبارح اول امبارح حوالي 30% او 20% حاجه زي كده، فكان في بيع عرب جامد جدا. جه تاني ده يعني اثر عندك تاثير جامد جدا جدا، وكان واضح جدا عندك بدليل بيع طلعت مصطفى. كان التجاري عمال امبارح بيفحت في البيع فيه، بس الحمد لله كان في مشتري عند 76 هو اللي انقذنا وهو اللي وقف البيع ده شويه. لكن بمجرد ما بداوا هم يخفوا بدات انت تتحرك لفوق وبدات تطلع لفوق. انا شايف ان السوق لسه ماسك نفسه لغايه دلوقتي. في ورق كويس، بورتو عملت سيوله جامده قوي في السوق الحمد لله. وقدروا الناس اللي ماشي صح يعني، اللي باع عامر واشترى بورتو فعملت سيوله، فرقت سيوله مع الناس وقدرت تخلي المحافظ تفوق شويه ان انت بقيت السهم عالي وبتشتري سعر رخيص. ولسه يعني انا شايف برضو راسكم الاتصالات انا شايفها في التوقيت ده، انا شايفها لسه قدامها فتره يعني ممكن تعدي الجنيه ان شاء الله. انا يعني برشح راسكم الاتصالات، وان شاء الله مدينه نصر برضو لسه فيها خبر ما اتقالش يعني. في ان شاء الله لسه في اخبار ثانيه لسه هتتقال. انا شايف ان مدينه نصر سهم كويس جدا واعي جدا. في اي نازله 23 22 ونص 23 انا شايف السهم مشترك.